احبس. نعم. السلام عليكم. السلام. اخويا المتابعين تاعك قال لك اعطينا ايام الاسبوع معليش. باللغة الفرنسية. معليش. Samedi، mardi، ايه. Lundi، خلي. Mercredi، الله يبارك. Jeudi. ما شاء الله. Mercredi هذه ولا mercredi؟ Mercredi. Mercredi. وين قريت هذا؟ هذه قراتني عليهم الشيخة. الشيخ. الشيخة. قول والله. والله قالت لي انت الاول. قالت لك انت الاول. انت الاول. والله. وواش قالت لك تخرج في المستقبل؟ قالت لي تخرج مهندس. يا حوجي. ها والله. تاعش؟ مهندس تاع الدولة ولا؟ تاع حساب. ايه تاع الحساب. قول والله. والله. الله انت الاول في الحساب. انت الاول. قالت لك انت الاول في الحساب. انت الاول. ما شاء الله. الله يبارك ستي. خلي قول لي. 10 وزيد لها زوج شحال تسوى؟ 49. قالت لك تخرج مهندس دولة في الحساب. مهندس دولة في الحساب. خلي الله.